بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي الأمين. بناتي وأخواتي وحبايبي، إزيكم عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هتكلم في مثل زمان كانوا بيقولوه أهالينا: اللي مربهوش أبوه وأمه تربيه الأيام والليالي. يعني إيه الكلام ده؟ دايما وأبدا بنقول ربوا ولادكم. ربوا ولادكم وعرفوهم إن الدنيا دي مهياش جنة. ربوا ولادكم وعرفوهم إن الدنيا دي دار شقاء، دار تعب، دار احنا جايين عشان لينا رسالة فيها، لينا وقت معين في الحياة ديت. ربوا ولادكم ان في حوالينا شياطين الانس والجن، والا ربنا ما كانش خلق الجنة والنار. ربوا ولادكم ان مش اي حد يقول لكم كلمة طيبة يبقى هو دوت بيحبكم، او هو ده، لا، ممكن يكون ليه مغزى من الكلمة الطيبة دي. ربوا ولادكم ان هم ما ينسقوش لاي كلمة من اي شخص. ربوا ولادكم ان هم يعرفوا بيحطوا رجلهم فين. ربوا ولادكم ان هم يختاروا اصحابهم اللي شبههم. ربوا ولادكم ان هم يكون ليهم هدف في الحياة وليهم رسالة في الحياة، ما يكونوش كده في مهب الريح، كلمة توديهم وكلمة تجيبهم. لا، ربوا ولادكم زي ما سيدنا علي بن أبي طالب قال: ربوا ولادكم لزمانهم. يعني اللي أنا كان ينفع أيامي مش ما بينفعش أيام ولادي. اللي أنا كنت ممكن ما تقبلهوش في لما كنت شباب، ابني النهاردة أو بنتي بيتقبلوا. فاحنا لازم نكون عينينا على الزمن اللي ولادنا اتولدوا فيه وكبروا فيه. لما نيجي نربيهم للزمن بتاعهم، يكون فيه دين وفيه أخلاق، وفي نفس الوقت يكون فيه مرونة. وتفهم ابنك وبنتك إن هم يركزوا في الدايرة اللي حواليهم، سواء أصدقاء، سواء معارف، سواء زمالة. يبقى عارف هو بيكلم مين، وعارف، ويبقى عنده السفنجة اللي اتكلمنا عليها في فيديو من الفيديوهات. ان يبقى عنده السفنجة اللي انت مأسسه صح عليها، ان انت مأسسه صح عليها من وهو صغير، اللي هي 7 و7 و7. عنده دين، عنده أخلاق، فما ينجرفش ورا أي حد، ما يحملش نفس الدين ونفس الأخلاق بتاعته. نربي ولادنا عشان خاطر ما يتخبطوش في الدنيا، عشان خاطر ما يتعبوش في الدنيا. كفاية رحلة الحياة لوحدها. فينقوا الصحاب وينقوا المعارف وينقوا حبايبهم يشبهوا لهم. فنربي ولادنا لزمانهم، نهتم بولادنا، نركز في ولادنا، لأن احنا هنتسأل عليهم. وعشان خاطر ما نسيبهمش في مهب الريح والدنيا تاخد وتودي بيهم. وأسوأ حاجة إن الدنيا هي اللي تربي البني آدم. لما الدنيا بتربي البني آدم بتبقى الفاتورة عالية، بيبقى العمر عدى، بيبقى